بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد قل هو الله احد الله الصمد الله هنا من الأخطاء التي يكثر الوقوع فيها وهو تفخيم صوت الهمزة عند البدء بها فيقول البعض الله آ آ والأصل أن تكون مرققة آ الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، لم يلد ولم, ولم, ولم يولد نحاذر أيضاً من اشمام صوت الدال الساكنه بضم احذر من ضم الشفتين عند هذه الدال الساكنه المقلقله فلا نقول لم يلد ولم يلد د د, د, د. لا اضم الشفتين عند الدال الساكنه فحرف القلقله يخرج من مخرجه الاصلي بالتباعد بين طرفي عضو النطق كما هو معلوم من غير ان تصاحبه شائبه حركه من الحركات الثلاث فلا يصح ضم الشفتين عنده

تنبهوا إلى هذا الصوت صوت الضم خصوصا عند تتالي الضمات ولم يكن له كفوا أحد <applause> ولم يكن له كفوا أحد نتنبه إلى حرف الفاء المضموم هنا كو فو كفوا كفوا أعيد هذا كفوا <applause> وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ